يا ساميه عاد فاقت. شنو جبت ليها امي ساميه؟ تصدمات. عطاها الوالده. السلام عليكم. ايه، لاباس مع الصحة، لاباس عليكم. ايوا، نهار جديد وفيديو جديد. ما كتحشم. هنا هاربة، خاص يما شي دقة ديال العصا. Oh my والنعسة واعرة. حلف بالله عجباتك؟ شنو؟ عطيتها لهذا البارح حطها هنا. هاجي جواسل. حلف بالله الضفيه بنيتي. والله يسيسون هذا واعر. قلت خذ اعطيني كاش. تمثل وكتحسي بالدفا ملي الهدوء، انا عندي الهدوء. الوالده عطيها لها هذه، علاش كتقلب؟ ايوا، شنو نقول لك، الله ينعلم يحشم. انت ما عارفه والو، تقطع. ايوا. حتى زي جيب لي بنتك شويه شي ما جيب تجي مني. واش عواشر هادي نبقاو حنا تالعين؟ وخليني نطلع مع راسي. وطلعي. نبقى célibataire. واه، الساعة كاع ما تولدي هاد الولاد. انا نوضي نجمع الكواش، نوضي نوضي. هاي ساميه كتجمع الكواش، رديك. صاي. ها؟ دير القرآن. ساميه كتجمع هنايا، جمعات الصاله اللي باقا غادي المهم. كيكو. شنو بغيتي؟ كيكو. شوفي فيا، شوفي فيا، شنو بغيتي؟ كيكو. كيكو. كيكا، وحنا كنجمعوا الدار. المهم انا غنحط الفطور دابا. درت اخوتي الفطور هنايا يدير هانتي، عرفتي الروينه هنايا. المشكله الصباح. وانا باقا حيت انا لابسه جلابتي، مشيت جبت امي باش غادي تمشي لعند ال rendez-vous. ديال الطبيب. جبت امي وجات نقات ليا ودنيا. لا جايبها، سيري من تملتم. ها؟ علاش جايبها؟ سيري من الطبيب، سيري للطبيب بعدا. جوديا غنديو معنا جوديا للطبيب، نجي نلقى الماعن مغسولين. هاد القماعه ما غنجفف ليك. لا ما تجفي جاف. شويه انا وصلني واحده حدا الاخر الكوزينه، نجفف الكوزينه. القهوه هي كتفيض. ها هي القهوه. المتابعين قبلوا عليا، تقولي ما كتغسلوش الماعن ديالي، اختي ما كنغسلهمش انا. انا غسلوا ما ربع، كنا مناقرين. ها هي امي مسكينه، شوفي جابت البيض خبيزات. صعب شويه ما شويه. هاد الباب هذا عندكم كيتسد بالجهد، الباب كيتسد بالجهد عندكم. نخرج شو عطاتني داك باش نخرج. وسيم مش كتفرج في تليفوني، عندك تدخل شي حاجه. صافي حطيتي. حطي الصرف ندير طمزاله. كندير انا هذه اللعبه هذه. ها بيض. دورة ما شويه هنا دور. خاصنا نصونيو على لا. هضري مع الناس، قول السلام متتبعين. السلام عليكم المتابعين. دياولك. دايرين لاباس كي داير مع الصحة؟ ديالك متحمس، ديالنا كتبقى غضبانه. وتبعونا، الله يتبعكم الخير والربح. ايوا الوالده، شنو بالك في هادشي دارت هاد الناقصه؟ ولا اختي، الحمد لله عندي العقل، عندي كلشي، شي حاجه ما ناقص. عندها العقل خير. عندك العقل. دابا نشوفوا. دابا نشوفوا. كنت نبدا مخاصمه انا مع امي. والله الا كانوا مقاتلين. هي غتخاصمي مع راسك، انا ما ديتها فيك، سيري سيري. الوالده هاكي ديري الخبز هنا. خفت الاولاد غادي يهربوا ولا. قلتها لها، عطيتها، قلت لها واش عباد الله الحزقه والولاد، واش امي كاينه ولا ما كايناش؟ واش بنادم كريم ولا وانت امي اللي بلاص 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 انتيا. وهادو الناس بكري زمان. وانت في راسك. وانت هذا. انا بغيت ندير بحال الناس ديال زمان، انت سوقك. ثلاثة وقديت بيهم ثلاثة ثلاثة. وتا انا امي انت اللي باغا تشدي ليا، والبارح دابا معاك قلت لك اعطيني بنتي. دابا شوفوا المتبعين، شفتها حتى كبرت، ملي كنت كنصور الليالي والبنت وعندها 5 شهور ولا 6 شهور باقي. وانت ما بغيتيش. شهور. هذيك الساعة لا حتى منين كبرت عاد قالت لك بغات البنت. ما بغاتش تعطيها البنت. عطا واسي. ساميه. هي اللي ما بغاتش تعطيها، اقسم بالله العلي العظيم ما بغاتش. قالت لي تعذبت وفي الاخر جيت تديها بارده، سهرت الليالي جيت تديها باردة. انا وين دير فوغماج. مشى علينا. حيك الزوين. حيدي بعدين. انا صوني عليها دابا. سير حط عمو هنا. هاد الاغنيه، هاد الموسيقى جابت لي الحزن. يونس. هو الحزن راسكم. قلت امي، قلت مرحبا بك امي وعافاك امي، شو مع سمع امي، الله يرحم لك الوالدين امي. هذا عليا. الله يرحم لك الوالدين امي، ما تراعي ليا، تراعي على ما تراعي ليا، راه بنتك معذبة. سلام عليكم. واش تلقاني جا حدايا؟ خليني شوف امي، انا راه معذبه، انا راه خاصها اللي يجبدني نبكي. وماك دار لينا. الله يرحم فمك، شوف وليدي ليا موسيقى باش عارف مو مسكينه. المهم معذبه. صفيها. ولكن الحاجة الوحيدة عندي عائلتي واقفة معايا صراحه، واخا ولو يغوتوا كاع ما يفوتوني، الله يخليكم ليا. امسحي الطبلة ليه. الا لقيتيني غنمسح، ها انت ها يلا شاده على فاطمة الزهراء. انا اختي شو مسكينه كتجي كتكبر بينا، لا هي لا راجله والوالدة. حني شوية حني، الله يعطيك شي حجه، انا بغيتك حجه ماشي عمره، ها حني شويه. انا امي على حجه. اما دعيت معاك الله يعطيك حجه، عرفتي شنو هو الحج؟ مشي انا وياك، شوفي مشي انا وياك وبا. قال لك فوق وليدي غيديني الحج. شوفي انا اللي غنديك، شحال الحج شحال؟ الحج راه 8 المليون الواحد. اي والله يعطيك شي حجه. ها ويلي. شوفي امي ادعي معايا. المرة ديال رمضان تكون تختخه. ماشي رمضان الجاي. ولا بقى بوحدو. ان شاء الله ربي يطول عمرك. مازال دردقي وتعاودي دردقي، هاد النوع شي دردك شي عاودي دردك. اش غندير؟ مسكين. عييت حطيتهم. اصاحبي عياك الصلاح وعياك تماره غدا جايه. اش انا وبنتك وعندي 800 في النهار، 400. شحال خسرتي نعطيك دابا؟ شحال خسرتي؟ شحال خسرتي دابا نعطيك شحال؟ خسرت 400 ريال قل درهم. 400 قل درهم. عبد من هاد الفلوس. لا حسبي لي داكشي كلشي غدا جاية كامل. ولا انا عاقلة لا. مسكينه يلا. مازال جودي مازال خبيتي. جوزي فين هما الفلوس؟ هيا ماما هيا. اه. هذيك لقيت انايا. تمزا كدير لنا البيض اختي، خانا ما ناكلوش. راه غتخليني اليوم ثلاثة دواز وانا كنبقى كنتعب. احنا غنمشيو صافي، غنفطروا غنمشيو. اللي هو المدرسة ما نبدا. صافي ماشي مشكل. ملويات. ملويات واعرين هادو. هذا سامبل ابيض. ايوا اختي نجي نلقى الدار. خلي تليفونك كندير لك فيديو واعر. خصني معاك. علاش تصوتي ليا؟ يلا سير. حطيت التليفون هنا. ولهي جيت لاخر شعل الضوء. صافي. يلا على ما تحطي. المهم البنات قبلوا علينا، حنا كنبينوا معكم داكشي البساطة القناعة، واخا رحلنا واخا سميتو باقي نفس ال système، نفس داكشي اللي الروتينات. كبرنا عليه، نفس الروتينات اللي شفتو شحال هادي هما اللي غادي يبقاو ان شاء الله حتى الممات، واخا بنادم ما عارفين يوصل. يلا قلي قلي بغيت فيك الهضرة بزاف، بسلامه. هذاك تيتحط تما. ماشي انا قيل انا ما تالفه. المهم المتتبعين ديالنا غادي نفطروا ان شاء الله. ضعفيتش ضعاف ضعفيت المطعم. ضعفت. ها؟ ضعفت. شفتك ضعافي توكلش خارجه معاهم. ومازال. السيدة راه باقي لها عندها 5 شهور. انا الكرش. يلا في البداية، يلا نمشي ندير التلفازه. واحد اليومين نمشي نديرها. الوالدة كبي. صراحة ضعفيت والله ما كناكل، ما كنقدرش. كبي الوالده. ما كتجاوبني، قلت له واش ضعفيت ولا؟ شكون هو جاك ضعاف؟ ها وجهي. كي داير انا خصني نمشي ندوز. شكون اللي بغى القهوه؟ شكون اللي بغى؟ انا كبي لي اتاي، سخنت غير جوج ملويات حيت حتى واحد. شيبة ساكا. كنتبعونا المتبعين ديالنا ودعيو معانا. جاي الخير قول لهم. كمل كلشي على خير وبخير، والدعوات ديالكم في هاد العواشر الشيء اللي بغينا، ودعيو معايا ربي يشافيني من هاد الركيبه، راني واحد العذاب شديد. الله يشافيك امي. شديد. مسكينه امي. كنت كنبقى نحب وحدي والله. مسكينه امي، فقصة على فقصة ديالي وديالها، مسكينه كتبكي. وخصوصا الفقصه ديالك. صافي امي ما تبقايش تبكي، الله يرحم لك الوالدين. وصافي امي الله يرحم لك الوالدين، ما تبكيش. اجي وانا اجي. تبكيش امي الحنينه، ها والله كتبكي. هاكا فاطمة الزهراء هاكا. ها دخل كل بيض ودخل بيض بيض. الباي. صافي. الوالدة نحي الشيطان. ويلي. باقي بقات التماره تبعي. ويلي امي كتبكي. ديال الرحيل شكون يهز معاك؟ واه ماشي مشكل، شوفي. ستف معاك. حيد ابو وسيم، حيد. ما داكشي ما تضربي لي حساب. باي بابا. حتى انا باخا مقال بكيت انا والله طالع اليد. يا ويلي. ديك دخوله يا قتل يا. يا كلشي كيبكي، عائلة البكاين سيدعينكم الله الواحد القهار. يلا الوالدة كتبي، كبي كبي. البنات كيف كتشوفوا سخنت غير جوج ملويات، حتى واحد ما غياكل، صدقوا. هذا راه كيسحبكم البنات مسخرة ماشي مسخرة، هكاك دايرة. هذا البيض. زوين. زوين، كولي كولي، ها انت. نشرب شوية ديال التاج. شربي انت، كولي. شنو كتاكلي انت؟ كولي الحرشه، دوز دهني بالفرماج. لا لا. انت الحرشه ديال الزيت. اخليها. حنايا كنفطروا نمشيو. حنا كنفطروا نشوفوا شنو. المهم اختي دابا الفطور المتواضع هادشي اللي درت. ايوا الوالدة. ولا خلف عليك هذا ولا. اش اللي ما درنا. ايوا. تبارك الله الخير على خير. سامية عجباتك الرقده هنا؟ واعر. حلفوا بالله كتحسي بالدفا. اطمئنان. شتي؟ والله العظيم. لا تمارا تمارا كتحسي بالإطمئنان. كتقرقب عندكم في الكوزينة. ماشي كتقرقب في الكوزينة، لا ماشي هي الثلاجة كتقدر طق طق طق. وعاوتاني ال couloir، كيكونوا الجيران كيفيقوا بكري مع 4 الصباح كيفيقوا. يلا انا نقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو ونهار مع bye bye.